الهوى الأيام فيما بيننا يومي أجن ويومها ترقيني فأهيم في يومي ويهلكني الجوى لولا يقيني بالغداة يقيني. فهي التي تنجي وينجي ذكرها حتى صدى أيامها ينجيني، وهي التي تبقى ويبقى ذكرها، لا بل ويبقى ذكرها يبقيني. أشكو إليها، أشكو إليها حين أشكو علتي، أإذا اعتللت أغيرها يشفيني؟ لا أشتكي منها سوى شوقي لها، أو أن نوبات الصبا تصبيني. إنسانة لو جاورتنا في الصبا لفقدت عقلي أو أصبت بديني. تغني إذا وصلت، وإن هي فارقت بفراقها عن غيرها تغنيني. تغني إذا وصلت، وإن قالت كفى بكفى عذابي من كفى يكفيني. صدقت فلو قالت كفى، صدقت فلو قالت كفى، لو أنها قالت لكانت للردى ترديني. فكأنما نفسي وقد جبلت بها، جبلت بطين أصله من طيني، وكأنما خلقت لروحي روحها، وكأنما تكوينها تكويني. حسناء، حسناء لو أني أحاول وصفها، أنفقت عمري دون أن يكفيني. تهدي إلى خير، تهدي إلى خير، وتأمر بالتقى وتصر حتى أتقي فتقيني. غفارة للذنب ليس كمثلها، كالأم لو خاصمتها ترضيني. أعماقها كالبحر، أعماقها كالبحر يحفظ سره، مهما اعتقدت بأنها تحويني تبقى على بعد وأبقى قربها، وتظل أمواج الهوى تدنيني. شفافة مثل الزجاج، شفافة مثل الزجاج، إذا انجلى أو كالمرايا ما تراه تريني. لا يرتدي لغو الحديث لسانها، وحديثها مسترسل يشجيني. ثقة رزان ذات عهد، رأيها عند المشورة صائب يعنيني. عون إذا ضاقت على جاراتها، كفا تمد ومثلها توصيني. عجلى إذا نادوا لأمر جامع، سباقة للخير والتمكين. فدوى إذا فئد الفؤاد لأجلها، سلوى إذا استسليتها تسليني. طهر عفاف يستميح حياؤها عذر المحدث أو لحاظ العين. فتنير من خلف الأكف ملامح خجلة لوجه مشرق وجبين. يخفى فيظهر من أنامل كفها تبر توهج في لظى التعدين. فكأنما والكف تستر وجهها، فكأنما والكف تستر وجهها، شفق تدلى في تلال عنيني. خوفي عليها إذ أخاف، خوفي عليها إذ أخاف، وغيرتي لما أغار مجامر تكويني. لا تحسب من عتبي إذا عاتبتها تهما تقوض أو تهز يقيني. فالبدر مكتمل الجمال بذاته، والنشأ يكمل لوحة التزيين. تهدي إلي من المكارم حلة، تهدي إلي من المكارم حلة، ومن الجمال فضائلا تهديني. وتمد لي كفا إذا صافحتها فاقت على حظ اليسار يميني. وعيونها لما نظرنا أصبن بي قلبا فحير بينهن حنيني. إنسانة قد أوردتني موردا، وقفت على غدرانه ترويني. ووقفت ظمآنا على أعتابها، وهي التي من كفها تسقيني. لا شيء إلا أنها مثل الندى، مهما تزيد أقول هل زدتيني. قسم الهوى الأيام فيما بيننا، ورحمتاه من انقسام سنين.